حطينا ال pâtisserie في الوسط، ديك الحلاوه. يا بنيتي زعما الريجيم راح في 60 داهيه. الباب اللي راه عندنا يا ندخلوا له بالعرض يا نزيدو نفرعوا كي قالك الجهة الزوجة باه نديروه كالكراج. وين رانا رايحين بها بد الماكلة يا بنيتي؟ العين تاكل كي قالك والفم ياكل وليد تدمر. اختي على الماكلة اللي ما نصبروش. شوفوا الوصفة تاع اليوم زعما ما ننصحهاش لصحاب الريجيم، الحلاوة والسكاكر والسكتي والشواكل والغابات جبت لكم كيكات الغابة السوداء كما يقولوها. هاي حبيبتي بني يا ميمه. الفايدة والحاصل كي قال لك نبغي ندخلها عليكم بالحلاوه والضحك واللعبة. بنيتي شنو من هذه الدنيا من غير الضحك واللعب؟ نسمو بالله بسم الله خيتي، ونصلوا على النبي محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. هنايا كي قال لك الحية الاولى علاه نقولوا كي قال لك الغابة السوداء، نديروا لها كي قال لك ديك الجدره تاع الشجر، نصنعوها هكا جدر جدر كما يقولوا لها الجدره، ما حسيتك تقولوها. ديروها بالشيكولا. هي لو كان عندك شيكولا كحلة، ديك ال Ambassadeur الكحله علامة زعما كي قال لك كاع شتا كاين، شتا ديري لها دوبيها دوبيها، ما تزيدي لها والو، قطرة تاع ما قطرة تاع زيت، ها دي شافتك ودي ما شافتك شي، خاطر ما تجيكش زينة وشابه. من تذوبيها ديريها كيما اللي ندير كيما هكا، فرشي هذيك الشيكولا تاعك في كاعط وغطيها بكاعط واحد اخر، كسليها غير شوية، حرزي كي قال لك تروحي بها تحلي، تحسبي راك تحلي في عجينه تاع الصابلي. الا رققتيها ما تجيكش شابه وتجيك تتفتت غير وحدها. عطيها نقولوا حنايا غير تما حليها قد لي نقولوا حنا تمشي الشيكولا تاعك ولويها على هذاك المطرق. ماذا بكم المطرق يكون شوية غليظ باش الشيكولا تجيكم شابه وكاع. ديري لها لاستيك وحطيها في ال congélateur نص ساعة ساعة معليش، المهم تجمد لك غاية وتجي كي قال لك جدره كلي جبتيها هكا من الشجرة. بني يا ميمه. هنا نخدموا الجينواز. شوفوا كيما انا راني حندير 5 حبات تاع بيض، راني راح ندير 5 حبات تاع خاطر البيض سقينوه اللي عندي. يا مي تقول شريناه ما شفنا، تقول غمضنا عينينا ورفدنا. حبات تاع بيض هادو ما فيهم معمر، نتوما ديروا 4 بزاف عليكم، ديروا 4 حبات تاع البيض ورشه تاع الملح ما تنسيهاش، وتزيدي عليها كاس تاع السكر حرش. جينواز هذه تاع اللي مضالي نخدمها معاكم normal برك، هذه راح نديروها حنا بالشيكولا ايا ولا سميها لي، حنديرها لكم بالشيكولا ولا لا اله الا الله محمد رسول الله. والاولى درتها لكم كي قال لك بال vanille. شو الاولى هذه شوية نقولوا حنا الفرينة فيها زيادة بشوية. المهم هنا ديري قلت لك 4 بيض وكاس سكر ورشه تاع الملح، وديري la vanille تاع القرعيه تاع الغبرة. هيا خيتي وخلطي سلحاتك بال batteur. البيض كونوا جابدينه من قبل من الفريجيدير، ماشي تروحي تجبديه بارد ومي تقعدي تخلطي ما تبغيش، فاهمه؟ انا ما عنديش هذيك تاع دير صفر على جهة وبيض على جهة، ما راه عندي خاطر. ديري كي قال لك بالضربه بقطيع الراس. هايا البيض السكر الملح la vanille، طلعي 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 حتى تولي لك كيما هكا. كي تكملي مع البيض والسكر جيبي غرباله باه تغربلي صويحاتك. الاولى ديري لي نص كاس تاع كاكاو مر، غربليه حتى تفرغيه direct، راكي تشوفي كي راها مكوره كالبركوكس، غربليه في طوع يتب هكا ما يقعدش محبحب هكا تصنتي. من بعد تزيدي عليه واحد النص مغرفه صغيرة خميره تاع الكاطو، ما تكثريش بزاف الخميره، حرزي في طعم ما تطلع لك شيء وما تجيكش نقولوا حتى تتفتت. ديري نص مغرفه صغيرة خميره تاع الكاطو، والفارينه ديري كاس فرينه بصح ما يكونش معمر بزاف، انا هي عمرته زعما بزيادة، نتوما ديروا كاس غير ربع تاع فرينه ولا بزاف عليكم. ها هي خيتي، ومن تخلطي ماذا بك ديك الفرينة والكاكاو من التحت وطلعي، من التحت وطلعي في ديك الموس، ما تهوديها ما تخسريها ما والو، في الجينواز تجيك خفيفة. ماذا بكم كي تبغوا تخلطوا الفرينة والكاكاو في ديك la mousse تاعكم ديروا بال fouet، ما ديري لي بالمغرف تاع لوح، ما ديري لي بالمغرف تاع بلاستيك، ما ديري والو. ال fouet هي اللي تكمل لك بالخف، المغرف راهي رايحة تغمنك وبالك قالك ماكش راح تدخلي الفرينة غاية في la mousse تاعك ومن بعد ما تجيكش شابه. سما اللي تعاونك ال fouet. شحال من خاطر نقولها لكم الجينواز خلطوها بال fouet كي تبغوا ديروا الفرينة والكاكاو. ها بني يا خيتي هذه هي وهذا هو. تكوني شاعل الكوشة تاعك تحمى، ما تخليهاش تحمى من قبل بزاف، ماكش راح ترمي كي قال لك البحليوه ولا الكارانتيكا، لا تما يا ربي ربع ساعة. من بعد تجيبي السي، انا هنايا في طعون نقولوا حنا تاع نده كي فاهمه، ما راش عندنا الصبر نهار حنا واقفين دوك الكوزين، هذا ما جانا الحمان، هذا ما جانا الحمان كي قال لك والدبان يتنتن علينا كاع نهار حنا رافدين القرعة تاع الكريزي، رافدين القرعة تاع الفليطو، زعما خاص غير تاع صوالح البيع. داك الدبان يا بنيتي قولوا له اش راكم ديروا له، انا خيطكم عطوني دواء لي الدبان اش راكم ديروا له، نضل نسيق، نضل رافده لي زوره، نضل ندير في الفليطوكس، نضل يا بنيتي راني نضل معنقه الفروطوارات والله العظيم. هيا خيتي قلت لك باش بنخاف نكمل نده ما بغيتش نديرها في moule، فرغتها كيما هكا في سني من بعد نقطع. هذه من ديروها كيما هكا بالخف تكملوها خير من ديروها في ال moule، خاطر لو كان ديروها في ال moule غادي تخلوها تبرد لكم نيشان، هذاك تروحوا تخلوها حتى ليلة كاملة. بصح كي ديروها كيما هكا لا، تم تقطعيها، ايا تفرغيها في السني كيما هذا السني فيه واحد 35 على 35 هكا، ماشي بزاف، ماشي استغفر الله يا ربي، 35 على 30 هكا، وتكوني مفرشه كاع، تفرشيها غاية لغاية نقولوا حنا على حساب الوجه كاع، تخبطيها باه تخرجي من هذاك الهواش تكرهي تبان مثقبه وخفيفة تقول بغرير. ها يا خيتي كي طيب لك بالخف طيب الجينواز تاع الكاكاو حرزي تنحرق لك بالخف طيب لكم، ما فيهاش عمر في الطياب. ربع ساعة 20 دقيقة ديري فيها cure-dent، كي تخرج داك ال cure-dent ناشف، عرفي بلي الجينواز تاعك راهي ناشفة. هيا خيتي كي تقلعيها من الكوشة تاعها طيبيها من التحت، غير من التحت ما تشعليش من الفوق. كي تخرجيها خليها تدفى شوية، من بعد روحي لها كي قال لك وقلبي لها وجهها على كاع واحد اخر كيما هكا، جات خفيفة هذه تبغوا ديروها كاع roulé ديروها roulé. هيا وتجيبي كيما نقولوا حنا cerceau ولا طبسي هكا، طبسي نقولوا حنا، وديري دويره على حسابها هكا بالخدمي، ولا المهم اي حاجة اللي تقطع لك قطعي بها. انا هنا درت لي ثلاثة تاع ال étages، درت دويره في الدويره، دويره بالحميره، ودرت النص في النص، لصقتهم في رحبه، وتولي عندك دويره الثالثة. وهذاك الفتات انا ما بغيت زعما نقيسه ولا نزوق به ولا، خاطر راح نزوقه بالشيكولا صاير داير، سما شتا درت له راح نديرها في وسط الطارطه. هي اصلا هذا الطارطه ولا هذه الكيكه تاع الغابة السوداء ماشي كيما الكيكات اللي مدارين نخدموهم زعما تاع لازم ديريها هكا نيشان واقفة وشابه وكاع، لا هذه تجيك شغل تاع طلسي وبلعي وصاي. دوك تشوفوا كي غادي نخدمها، زعما ما نشرحها كاع نتحفها. من بعد تخلي هذاك اللي قسمتيهم على جهة، حنديرها لكم ثاني غير بالشونتي، زعما الحية السهلة اللي تنجموا كاع ديروها. اللي بغات دير ال opla ديرها خيتي، ديري opla مع ديك الاوبتيلا طلعيها كي قال لك opla وحدها، من بعد زيدي ليها زيت نوتيلا ثاني كتجيك شابه. انا درت لكم الحية اللي تنجموا كاع ديروها. درت كاس ونص تاع poudre chantilly مع كاس وربع تاع ماء يكون بارد مغلاصي. شوفوا انا القرعة تاع الماء كانت في ال congelé وال chantilly كانت في ال congelé، كي بغيت نخلطهم بالخف طلعوا لي راه الحمان، سما ما تتكليش عليها تطلع لك وانت مخليتها برا. ها حرزي وشروك الشونتي تكون شابه، الشابة كريستال، الا كريستال ولا blanche neige، هادو زوج زعما شوفوا طلعوهم تجيكم رطبه هذيك الشونتي وبنينه ومشي مخدوعه. اللي قال لكم تشروها كي قال لك مشكارتها من عند الحانوت يوري لكم الشكاره. دائما نقول لكم كي تشرو صوالح وتشروهم بدراهمكم ما راكمش تطلبوا، قال وريلي شونتي لك بغيت تعطيها لي. والله خاطر كاين بزاف اللي ماشي راهي تطلع لهم مساكين وخسارة الدراهم، وتوالي كي قالك لما تدوروا على دورو باش تشري فتاة شونتي كي تجي ما تبغيش تطلع لها، خاطرات راهي تتخلط بالسكر glacé وكاعكم فاهمين. يسمى احرزوا رواحكم كي تبغوا تشرو شوفوا بعينيكم تبرادي، راك تحطي لا بغا 20 100 دراهم، ديك 20 200 دراهم. هيا انا خدمت بالكريستال باه تكونوا على بال، طلعتها غاية الغاية من بعد درتها هكا قسمتها على زوج في شكاير باش ما نبقاش ندير بالمغرف، وجبت طبسي. المهم سلكي وصاي، قلت لكم زعما هذه ماشي تاع اللي تتحفيها ولا. جبت طبسي وسقيتها بالحليب. نوصيكم غير حاجة واحدة برك باش ما تنغبنوش كيما نغبنت انايا، ما تسقوهاش بزاف. شوفوا خاطش هذه الجينواز تجي خفيفة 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 كيما قلت بوزلوف يا بنيتي، تجي كي قالك ترفرف غير وحدها. سما كاع الا بغيتو تسقوها ديروا غير من غرف حليب ولا ما تسقوهاش كاع، ما تسقوهاش والله غير ما كان لها تسقيها، تجيك خفيفة كل عمر. انا سقيتها بزاف، درت لها هكا واحد 5 مغارف تاع حليب في كل خبزه، من بعد غابنتني كي بغيت نقسمها جاتني طرية، وعلاه تانيك خليتهاش نشفت في الفريجيدير تمتم لو تنقسم فيها. هيا درت شونتي كيما شفتوا وهكا طلصتها، ما درت لا cerceau لا والو، راني هكا قدامكم نخدم غير بالمغرف. ودرت فتاته تاع هذيك تاع ال fourrage تاع هذاك fraise، لا نمشي نشوف القوطي fraise خاطر والله ما على بالي انا درتو صايق الله. هي ديروها وقيله ديروها بالكراز، هي تجيب الكراز وكاع. هي انا درت غير هذا كان عندي في الدار ولا كان غير في الفريجيدير محطوط، درتو من الداخل. نتوما ديروا زعما هكا كعيطوا ديروا هكا fraise مقطع فتات ولا ديروا كراز ولا تبرو لسانكم راكم باين ديروها ديروها. المهم طرسي الشونتيي وديري داك ال fourrage كيما هكا. هيا وانا هذاك الفتات قلت لكم درته كيما هكا من الداخل في طعم ما نقيسه شي، نتوما عطوه للدراري ياكلوه وصاي هكا باش كيما نقولوا حنا تخافي تغبنك ولا ما ديريها شي. شمختها بفتات حليب، طلصت كيما هكا كي قال لك بالشونتيي، وبلعتها تانيك بخبزه من الفوق. على بيها قلت لكم زعما هاد الكيكه ما تسحقش تاع تتح فيها وكاع بروحها تجي نقولوا حنا كل غابه غابه انت باش تدخلي لها كي قال لك تصيبيها من غير غابه ويليس اللي كي قال لك الله الله هكا شابه بكراساها تاع مستغالي تاع هنايا بورحمه هذيك واه. ما كي قال لك الغابة يجي فيها الزجر، يجي فيها كي قال لك الزداد مقيوس، يجي الشمس ضاربه فيها، فهمتي، تجي مخنته. سما خنتي لها جد والديها كي قال لك وصاي المهم تاكلي. هاو تقولي ديري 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 متي تحيا الماكلة. انا نقول لك روحي معليش، لا بغاك كي قال لك درتي بوزلوف في الفطور نوضي ديري طالع قهوة جاتك l'estomac ما تحصليش فيا. تخيليها بنيتي تلحب الزلوف وحشية كي الغابة، بنيتي وين تولي تعيطي لربي واش تداري ام عبد النور واش تدارت فيا. هاو كنت مليحة ما كان عندي والو، عشت نضرب في الغابة وناكل فيها. وتبرادي على الماكلة مرة داير فينا اخلا يا بالخلا. هيا وصاي هاني شوفي هنايا شتي من تجمد كي ما ديري لها والو، غير تجمد تقلعي الكاعه تقلعي داك المطرق تاعك. هيا وصاي كاع الا سطيها كنقولوا حنا طرف طويل اقطعيه على زوج وزوقي خنتي خنتي، هذه تجي مخنشه. شوفي كي قال لك شخبط لا خابط، خنتي على روحك الطرف اللي تلقايه لصقيه في الشونتيي وفي الوسط هذاك كما نقولوا حنايا فتية ديريه كيما هكا في الوسط داير ديري وريضات، وهي تجي من فوق بالكارز تجي شابه، كتجي فيها كارز حبه كارز تجي فيها عود، هي تجي شابه. انا درت غير cerise وصاي، cerise هي كارز ولا لا؟ قولوا لي انا خيتكم والله ما خلو سيليما. هيا وصاي ها شو انا قلت لكم خلوها تبرد لكم في الفريجيدير وما تشمخوش الاخرين بزاف، الجينواز تاعكم ما تشمخوهاش بزاف باش ما تغبنكمش. تعرفوا كي جات خفيفة زعما هذه خبزه كي قال لك هكا نسني لكم يضربها واحد، surtout اللي عندها الوكالة في الدار، زعما الا عندك الوكال هاد جا قال لك راحت والله لا راحت خفيفة وما تقدش، زعما غير ديري حسابك كبري السني ولا ضعفي مقادير، جات خفيفة وبنينه وسهلة بالخف ديريها ما تشتش.